عسلامة، معك أنا منى نويرة. أنا شكري نويرة. احنا كي انضمينا لأوريفلام حبينا نحققوا جزء من أحلامنا اللي هي حبينا نغيروا شوية الظروف المادية نحسناها للأفضل، لكن كي انضمينا لأوريفلام لقينا اللي احنا بدلت لنا برشا حاجات، بدلت لنا برشا حاجات في حياتنا، ال côté المادي ذاك تحصيل حاصل، زدنا تعرفنا على برشا عباد بهم من كامل تراب الجمهورية، الحاجة الباهية الثانية اللي في أوريفلام، الحاجة الأخرى إني ما كنتش نحلم إني باش ندور العالم في أوريفلام، سافرت برشا مع أوريفلام ومازلت باش نسافر إن شاء الله مع أوريفلام، donc بالحق حققت لنا برشا حاجات، صحيح ولا شكري؟ حققت لنا، ولكن حققت ال groupe نتاعنا. الحاجة الباهيه ان الربح مش الواحد بركة، ال groupe كامل يستفاد ويربح معنا. هذا الشيء اللي مش متوفر في حتى شركة، هذا اللي خلانا نجموا نتقدموا ونعاونوا groupe كامل باش نوصلوا لاعلى المراتب. donc راهي اوريفلام تنجم تحقق لك احلامك، مرحبا بكم باش تنضموا معنا.